السفاري الأولى في السودان. انت يا سيسيو يا اخي الغتاتة لك شنو؟ يا اخي ما صح منك يا اخي، اخلاقيا ما صح، دي ما مهنة يا اخي. يجوك 6 نفار من اصبع يا اخي، انا ولا ككو ما يجيني يا اخي، الكلام ده غلط يا سيسيو. انجحنا يا جبريل، يجوني 5 يجوني 10 يا اخي، مالك ومالي يا اخي؟ لا ما تباصر لاخوك وزين، ولما يجيك زبونين قول له انا امشي لاخوي ده معي زميل كده. يعني انا امسك الزبون من يده واجيبه لك تنقش تجي لحد عندك؟ لا برضه يا اخي ما سهل، لكن الحاجة دي بتاثر يعني. ما دي يا اخي اسي كم ساعة اقول يا اخي غلط، الحاجة دي ما سهل. سلام، الحفاظه المنديه دي. كريم حلو. حاجة كده ظريفة، عليك الله من جوه كده. كريم. من الكلاوي ايس كريم مندي عشان ابرد عطشي ده. يا استاذ، والله ايس كريم سكر مركز، سكر مركز، والله حاجة ولا. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام على الحفاظه المنديه والايس كريم الجميل. الليلة الليلة وبرايا الليلة وحرق بنار الكواين ديل. انا جورس يا اخي. حرق بنار أوي. الكواين، والله سخانة شديدة. جورس. يا زولي زولي، 100 قديمة و100 جديدة. شكرا. يا اخي بتبالغوا يا اخي، يا اخي عيب يا اخي الكلام ده. يا جبريل يا اخي، سكريمك ما ظابط وبعدين سايح ووهمي. السيحان ده ما كهرباء. شوف الشغل ده يا اخي، ما تظبط لك صبارة ده الناس، شوف الشغل ده كيف. ها. سيسو يا اخوي، الله الله على جد وجد، الله الله، نكون يا اخوي واضحين، خد الكرة واضحة. انت يا اخوي سكريمك ده بتدغلبه كيف؟ انت قايل السر في الايس كريم ولا في طعم ولا في الكيس المنفوخ؟ السر كله في الحفاضه دي، حفاضه السفاري. لا، السفاري ديل هم اول ناس صنعوا الحفاضات دي، عشان كده هم الاعرق وهم الافضل وبيهتموا بالجودة. والله؟ والله. اسمه الناس سفاري مش؟ ناس سفاري. انيسك. ده مالو ده؟ جبريل، يا جبريل، جبريل، جبريل. يا عمك. مرحبا. الخبر؟ تمام. تمام، ادينا ايس كريم. اثنين. اثنين هاي. تفضل. احمر يا موزع، ده شنو ده؟ اخضر. الاخضر اللي بيتحرن، وش يا جميل. جبريل ده ماشي ماله؟ انا دقست وريته سري. ده شنو؟ ده شنو يا خبريسو؟ سفاري لسفاري ما فيها فوت، يعني سيسيو عنده سفاري صغيرة، نحن جبنا له الحجم العائلي. والله اللي عاجبني يا خبريسو بتحدديه مع البني ادم. طبعا. قاعدين نشوف ده شغل عنيف يا اخي، شغل ده صراحة يعني سيسيو في خطر. سفاري ناسي ورقة وقلم.